صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وليرحم المرزوق إلا الرازق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق. وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق، أنت الرازق، أنت الرازق، وأنا المرزوق، وأنا المرزوق، وأنا المرزوق، وليرحم المرزوق إلا الرازق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق. وارزقني وارزقني وأنت خير الرازقين، وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق. وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق. وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، أنت الرازق، يا رازق يا الله، أنت الرازق، وأنا المرزوق، وأنا المرزوق، وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق. وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق. وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق، أنت الرازق، أنت الرازق، وأنا المرزوق، وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق. وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، وليرحم المرزوق إلا الرازق. وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وارزقني وأنت خير الرازقين.
وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق هل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله أنت الرازق أنت الرازق أنت الرازق وأنا المرزوق وأنا المرزوق وأنا المرزوق وليرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله أنت الرازق أنت الرازق أنت الرازق أنت الرازق وأنا المرزوق وأنا المرزوق وأنا المرزوق وليرحم المرزوق إلا الرازق وليرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وليرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا الله يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق وليرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق أنت الرازق أنت الرازق وأنا المرزوق وأنا المرزوق وأنا المرزوق وليرحم المرزوق إلا الرازق وليرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وليرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وليرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين
يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وليرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين وارزقني وأنت خير الرازقين